ازيكم يا جماعة، عاملين ايه؟ كل سنة وانتم طيبين بمناسبة السنة الجديدة، ويا رب تكون سنة سعيدة عليكم. وزي ما قلت لكم في الفيديو اللي فات هنكمل كوبرنيتس الجزء الثاني. بس قبل ما ندخل في الجزء العملي في كام حاجة كده حابب اشرحها. اول حاجة واي كوبرنيتس، ايه اللي يخليك اصلا تروح تستخدم كوبرنيتس؟ اول حاجة سكيلابيلتي. السكيلابيلتي يعني بانكريز الريسورسز، يعني بزود الريسورسز عشان تستوعب عدد اكبر من الزوار. تاني حاجة الالاستاسيتي، زي ما انا بعمل سكيلابيلتي وبزود الريسورسز لما بيكون عدد الزوار كتير، هحتاج اعمل ديكريز برضو عشان اقلل الكوست لما يكون عدد الزوار قليل. تالت حاجه الاوركستريشن. الاوركستريشن قلنا المره اللي فاتت ان ده زي المايسترو في المزيكا، بيسكيدول ويمانج عدد مهول من الكونتينرز على النودز. رابع حاجه الفولت توليرنس. الفولت توليرنس لما كوبرنيتس بيلاقي بود او كونتينر ان هيلثي وجاي له ريكوست، ما بيبعتهاش وبيروح يبعتها لبود او كونتينر تاني يكون هيلثي. خامس واخر حاجه معانا النهارده هي الهاي افيلابيلتي. خليني ارسم دياجرام صغير كده نشرح عليه ايه هو الهاي افيلابيلتي. لو افترضنا ان انا عندي سيرفر واحد عليه الابلكيشن بتاعي والكاستمرز بتدخل على الابلكيشن بتاعي من خلاله، لو السيرفر ده وقع ساعتها ده يعتبر سنجل بوينت اوف فيلير وهيؤدي لداون تايم، ودي اسوأ حاجه ممكن تحصل لاي اونلاين بزنس. طيب انا عشان احل المشكله دي خلينا نحط سيرفر تاني، ده هيبقى افضل بس ستيل في فرصه كبيره ان الاتنين يقعوا. طيب انا لو عندي سيرفر تالت، انا كده هقلل احتماليه ان الابلكيشن يحصل له داون تايم. فانا عشان احقق الهاي افيلابيلتي محتاج مينيمم 3 سيرفرات او اكتر، ودي كانت اول حاجه ليه تستخدم كوبرنيتس. تاني حاجه ايه هو الكلاستر؟ اتكلمنا عن الكلاستر المره اللي فاتت بس ما شرحناهوش بالتفصيل. خلينا نرسم دايجرام كده واقدر اشرح لكم عليه. ده بيبقى شكل الكلاستر. انا بتحكم في الكونتينرز والنودز عن طريق الاي بي اي اللي موجود على الماستر نود ده. طيب انا بكلم الاي بي اي ازاي؟ بكلمه عن طريق الجي يو اي او الكيوب سي تي ال. الجي يو اي اللي هو الجرافيك يوزر انترفيس، او كيوب سي تي ال عن طريق كوماند لاين، كوماند اسمه كيوب سي تي ال. طيب والاي بي اي اللي في الماستر نود بتروح تكلم النود والكونتينر ازاي؟ عن طريق الكيوبلت سيرفيس. ثالث واخر حاجه معانا قبل ما ندخل في الجزء العملي البود. ايه هو البود؟ اتكلمنا عليه قبل كده بس ما شرحناش فايدته ايه. فاكرين الابلكيشن اللي اتكلمنا عليه المره اللي فاتت اللي هو فيه لوجن وبرودكت وبيمنتس؟ تعالوا ناخد البيمنتس بس ونتكلم عليها النهارده. انت قبل ما بتخش في مرحله البيمنت بتروح الاول تعمل تشيك اوت، فبيدخلك على الكارت. طيب احنا هناخد الكارت دي كلها كده على بعض ونروح نحطها جوه بود وهنتعامل معاها على انها سيرفيس لوحدها. طيب البود بتاعت الكارت دي فيها ايه؟ فيها كذا كونتينر. اول كونتينر عباره عن الكارت ليست، الليست بتاعت الايتمز اللي موجوده جوه الكارت. طيب وتاني كونتينر لما باجي اعمل اد او ريموف ايتم من الكارت. وتالت كونتينر لما باجي اعمل sum، مجموع الايتمز اللي موجوده في الكارت. دول 3 ابلكيشن منفصلين بس كلهم بيتعاملوا مع بعض كوحده واحده. يعني انا دلوقتي عشان اجي اعمل اد او ريموف لايتم لازم اروح اشوفها في الليست في الكونتينر بتاع الليست. طب ولما اجي اعمل sum لمجموع الايتمز اللي عندي لازم ارجع برضو اشوفها في الليست. وهي دي فايده البود، ان الكونتينرز تقدر تكلم بعضها. ليه بقى بنعمل الحته دي ونقسم الابلكيشن لمايكرو سيرفيس صغيره؟ ده هنتكلم عليه في فيديو تاني لوحده. ودي كانت اخر حاجه في الجزء النظري قبل ما ندخل في الجزء العملي. طبعا انا قلت لكم في الفيديو اللي فات ان احنا هنعمل كلاستر على الكلاود، بس حابب الاول اوريكم ازاي نشغل كوبرنيتس لوكالي قبل ما نروح لمرحله الكلاود، وده اللي هيبقى موجود في الجزء العملي. يلا بينا نكمل الجزء العملي. اول حاجه هنبدا بيها هو ان احنا ننزل كوبرنيتس، وقبل ما ننزل كوبرنيتس لازم تتاكد انك يكون عندك اوريدي دوكر.
اول حاجه نروح ننزل kubectl. كل الخطوات دي وكل اللينكس دي هتبقى موجوده في الديسكريبشن. هنروح هنا على انستول kubectl على لينكس، ناخد اول لينك، بعدين رقم 2، بعدين اتشيك ان انا ممكن انزل kubectl. تمام كده ممكن اروح انزل kubectl. باجي هنا اعمل انستول. طبعا انا اوريدي منزله. تاني خطوة هنروح ننزل ميني كيوب. نيجي هنا لينكس 64 ستيبل ديبيان، عشان انا هنا شغال اوبونتو. تمام كده ميني كيوب نزل. قبل ما اشغل ميني كيوب واعمل ميني كيوب ستارت لازم احط الدوكر في السودو جروب. لو انت لسه بتستخدم دوكر وبتضطر تعمل سودو دوكر بيلد او سودو دوكر ران، لازم تحط الدوكر في السودو جروب عشان تقدر تستخدم دوكر على طول وتقدر تشغل ميني كيوب. فلو انت جيت تعمل ميني كيوب ستارت وجالك ايرور، لازم تعمل الخطوه دي الاول. نروح نقول له sudo group add docker، اول حاجه نعمل sudo user mod dash a g capital docker، وبعدين اسم اليوزر بتاعك هو غالبا بيبقى موجود هنا، اسم اليوزر بتاعك. بعد كده هنعمل new grp new group docker. بس كده. بعد ما تعمل كده ساعتها تقدر تعمل ميني كيوب ستارت. انا عشان اتاكد ان ميني كيوب شغال هكتب ميني كيوب ستيتس، فهتلاقوه هنا رانينج. نيجي بقى للابلكيشن بتاعنا. عندنا هنا نفس البيج اللي احنا اشتغلنا عليها في كل الفيديوهات اللي فاتت، الويب بيج اللي هي coming soon. هاجي جوه الابلكيشن بتاعي وهعمل نيو فايل دوكر فايل. نعمل نفس اللي عملناه قبل كده، اقول له from nginx وهاخد التاج ده، وبعدين هقول له copy الcurrent directory وروح حطه في user share nginx html. بعد ما عملنا الدوكر فايل هنزود حاجه ما اتكلمناش عليها قبل كده، وهو فايل اسمه دوت دوكر اجنور. هو في حاجه اسمها دوت دوكر اجنور؟ زي ما في دوت جيت اجنور ان انا باجنور فايلات عشان لما اعمل بوش على الريبوزيتوري ما تروحش، الدوكر فيه نفس الكلام عشان لما اعمل بيلد ما ياخدش في البيلد كمان الدوكر فايل. فهكتب جوه دوت دوكر اجنور دوكر فايل. طيب احنا كل مره كنا بنروح نعمل دوكر بيلد داش تي وبدل الايمج تاج نسميها مثلا coming soon image دوت. خلينا دلوقتي نعمل تاج على طول باسم الريبوزيتوري، فتعالى نروح نعمل ريبوزيتوري الاول وبعدين نرجع نعمل البيلد. هدخل على الدوكر هاب واعمل لوجن واروح اعمل كرييت لريبوزيتوري واسميها coming soon page، اقول له كرييت. فدلوقتي انا لو عايز اعمل بوش
بوش على الايمج بالاسم ده. فانا دلوقتي لما اجي اعمل بيلد، بدل ما ابيلد الايمج بتاج وبعد كده اروح اغير التاج، اعمل دوكر تاج، فهقول له دوكر بيلد وهسمي الايمج باسم الريبوزيتوري، هقول له دوت. دلوقتي لو عملت كده دوكر ايمجز هلاقي ايمج عندي اوريدي اسمها باسم الريبوزيتوري. لو انت عايز تست الابلكيشن قبل ما تخش في كوبرنيتيز، تقدر تعمل دوكر ران، عملنا كلامنا في الفيديو اللي فات. طيب دلوقتي هروح اعمل بوش، ف اقول له كده دوكر بوش اسم الايمج. لو جيت هنا كده على الدوكر هاب وعملت ريفرش، هنلاقي الايمج اتعمل لها بوش على الدوكر هاب. طبعا انت ممكن تيجي تعمل دوكر بوش ما يرضاش، فانت هتلاقي نفسك الاول محتاج تعمل دوكر لوجن. بس انا عشان عامل دوكر لوجن فاعمل بوش على طول. لما تيجي تعمل دوكر لوجن هتدخل يوزر نيم والباسورد بتوع الدوكر هاب. نبدا بقى نعمل كوبرنيتيز يعمل فايلز. هنيجي هنا كده نعمل فولدر جديد ونسميه K8s، وجواه نبدأ مثلا بالديبلويمنت. خلينا الأول نكتب المانيفست فايل وبعد كده أشرح لكم إيه اللي موجود فيها. ده الديبلويمنت. خلينا نعمل واحد كمان service.yaml. خلينا نحط التو فايلز جنب بعض كده عشان أقدر أشرح لكم عليهم. بس خلينا نعكس ونجيب service هنا والديبلويمنت هنا. طيب المانيفست فايلز دول مكتوبين باليامل عشان خاطر يبقى هيومن ريدبل، البني ادم يعرف يقراه. محتاجين بقى نقرا الاثنين دول عشان هما الاثنين ليهم علاقه ببعض، الديبلويمنت والسيرفيس. في اي مانيفست فايل هتلاقيه بيعرف الاول هنا كده الاي بي اي فيرجن. ليه؟ عشان مع الوقت في تعديلات هتحصل في الاستراكشر بتاعه اليامل فايل ده، وعشان خاطر الكوماند لاين يفرق ما بين الفيرجن القديمه والفيرجن الجديده، فبيبقى الاي بي اي فيرجن ده اللي مكتوب هنا ده هو ده اللي بيعرف الكوماند لاين الاستراكشر مكتوبه باي فيرجن. كوبرنيتيز بقى بيتعامل بنظام الريسورس ديفينيشن. يعني نوع الريسورس دي ايه؟ هنا مثلا نوع الريسورس ده سيرفيس ونوع الريسورس ده ديبلويمنت، وهنتكلم عن كل واحد منهم بالتفصيل. كل ريسورس من دول بيكون لي شويه ميتا داتا محتاجين نعرفها، زي اسم الريسورس مثلا ده. وبرضو كل ريسورس من دول عنده سبيكس مختلفة عن التاني، بتختلف حسب نوع الريسورس ده ايه، اذا كان ديبلويمنت ولا سيرفيس. خلينا نبدأ بالسبيكس بتاعة الديبلويمنت. لو لاحظتوا معايا هنا هتلاقوا الديبلويمنت احنا عندنا 2 سبيكس هنا وسبيكس تانية هنا، وده ناتج عن ان انت محتاج تعرف حاجتين في الديبلويمنت: حالة البود واللي هو الجزء الاول ده، وحالة الكونتينرز اللي جوه البود، وده اللي في السبيكس التاني. احنا قلنا قبل كده ان البود ده virtualization abstraction layer عشان تلم عدد من الكونتينرز مع بعض. وعشان تلم عدد الكونتينرز دي كلها مع بعض في بود واحدة، انت محتاج تعلم الكونتينرز دي وتديها ليبل زي كده. هنا ليبل ده coming soon page. وفي نفس الوقت برضو انت محتاج تقول للبود دي اي كونتينر عنده الليبل ده بتاعك، هو هنا match label coming soon page. فاي كونتينر عنده الليبل ده هيروح رايح للبود دي. الحته بقى دي اللي هي الريبليكاز دي بقى انا بعرف فيها عدد البودز اللي الديبلويمنت ده هيروح يعملها. طيب هنا في الحته دي تحت الكونتينر نقدر نعرف اكتر من كونتينر. احنا دلوقتي عندنا كونتينر واحد ده. لو عايز اعمل اكتر من كونتينر هناخد ده كده كوبي
وكل اللي هبقى محتاج اعمله ان احط اسم الكونتينر والايمج واحدد البورت بتاعه. بس عشان احنا عايزين الاكزامبل ده يبقى خفيف فهنكتفي بكونتينر واحد. طيب الايمج بقى دي اللي انا هستخدمها هنا في الكونتينر ده هجيبها منين؟ هروح اجيبها من الدوكر هاب اللي انا عملت لها بوش من شويه. هاجي هنا كده واخد اسم ده كده زي ما هو واحطها هنا. طبعا هو الديفولت بتاعها اصلا latest، هي موجوده على الدوكر هاب latest. طيب ده كده كان الديبلويمنت. نيجي بقى للسيرفيس مانيفست فايل ده. طيب احنا ليه اصلا بنحتاج سيرفيس؟ هي دي اللي بتاخد الترافيك وتوديه على اي بود من البودز اللي احنا عملناها بالديبلويمنت حسب الريبليكاز. في السبيكس هنا في السيرفيس هنيجي عند السلكتور. السلكتور ده انت هنا بتقول للسيرفيس دي ايه الليبل اللي هو الليبل ده، ايه الليبل اللي البود شايله هنا اللي المفروض تودي عليه الترافيك. بالنسبه بقى للحته بتاعه التايب دي نود بورت، احنا عندنا كذا سيرفيس تايب هنحطها هنا في كومنت. اول واحد كلاستر اي بي وده الديفولت. تاني واحد اللود بالانسر وده بنستخدمه على الكلاود. وتالت واحد هو النود بورت وده الموست يوزد اكتر واحد بنستخدمه. الجزء بقى بتاع البورت ده عشان السيرفيس ممكن تسمع على اكتر من بورت وممكن تسمع على اكتر من بروتوكول. مثال بسيط مثلا التي سي بي واليو دي بي. السيرفيس دي كده بتسمع على بورت 80. التارجت بورت ده بقى هيبعت للكونتينر اللي في البود اللي بيسمع على بورت 80 اللي هو هنا كونتينر بورت. نخش بقى دلوقتي في مرحله الديبلويمنت. قبل ما نخش في الديبلويمنت في تول اسمها K9S انا بستخدمها في اغلب الوقت عشان بتوريني الريل تايم تشينجز على الكلاستر، ودي هتساعدنا كتير عشان تقدروا تفهموا اللايف سايكل. تعالوا نروح ننزلها الاول بعد كده نروح نعمل ديبلوي. ندخل على اللينك ده نيجي هنا. احنا هنا محتاجين طبعا ممكن تنزلها على الويندوز او على لينكس، فخلينا هنا احنا محتاجين ده. ندوس عليه كده نعمل له داونلود. نروح نفتح تيرمينال هنا على فيجوال ستوديو. اكتب تار داش اكس في زد اف واسم الفايل اللي هو دوت تار دوت جي زد اسمه K9S ده، واجي اعمل sudo install -m755 K9S واروح احطه هنا user/local/bin. تمام. نيجي بقى هنا نفتح التيرمينال ونكتب K9S. هدوس انتر هنا وادخل على الكونتكست بتاعت الميني كيوب. لو دوست 0 كده هقدر اشوف كل البودز اللي موجوده في كل النيم سبيسز اللي عندي. هنتكلم في موضوع بقى النيم سبيسز ده في فيديو تاني بالتفصيل. تعالوا بقى نروح نعمل ديبلوي ونشوف الكلام ده هيظهر هنا ازاي. طيب هنيجي هنا نعمل kubectl نعمل -n نيم سبيس. نيم سبيس اللي هيروح اديبلوي عليه اسمه ايه؟ اسمه coming soon. انا هقول له apply -f فايل. اسم الفايل ايه؟ deployment موجود جوه k8s directory وبعدين deployment. نعمل انتر. طيب هو عمل هنا ايرور ليه؟ هو عمل هنا ايرور عشان مفيش نيم سبيس اسمه coming soon، فانا لازم الاول اروح اعمل create لنيم سبيس وبعد كده اروح اعمل apply للديبلويمنت. kubectl create namespace بعدين اسم النيم سبيس اسمه coming soon. فهيقول لي دلوقتي في نيم سبيس اتعمل له create اسمه coming soon، وبعد كده بقى اقدر اعمل deploy. اهو دلوقتي الديبلويمنت ده راح اتعمل له
create. نيجي بقى هنا بسرعة على البودز، هنلاقي هنا على طول في نيم سبيس اتكريت اسمه coming soon، ودي البود دوت. 2 بود، لو شفنا الاسم هنا هتلاقي coming soon page image deployment. طيب دلوقتي بقى نروح نعمل ديبلوي للسيرفيس، بس قبل ما نعمل ديبلوي خليني اوريكم السيرفيس هنا موجوده فين. هنعمل كولوم، دوس كولوم، بعدين نكتب اس في سي انتر. فدي هنا السيرفيسز، لسه مفيش سيرفيس اتعمل لها كرييت. تعالوا نروح نعمل كرييت ونرجع تاني. نيجي هنا نقول له kubectl -n coming soon apply -f وبعدين directory وسيرفيس. هتلاقوا هنا السيرفيس اتعمل لها كرييت. نرجع K9S هتلاقوا هنا السيرفيس اتعمل لها كرييت، وهي نود بورت وده الكلاستر اي بي. طيب انا دلوقتي عملت ديبلوي، عشان بقى ادخل على الابلكيشن ده من المكنه بتاعتي دي اعمل ايه؟ نفتح تيرمينال هنا كده جديده ونكتب ميني كيوب سيرفيس، وهقول له داش ان اللي هي النيم سبيس بتاعها اسمه coming soon، وبعدين هكتب اسم السيرفيس اللي هو coming soon dash page وبعدين داش داش URL. عملت كده هيطلع لي URL ده، خدت URL ده كده كوبي ورحت حطيته هنا كده، هنلاقي الابلكيشن بتاعنا اشتغل. وبكده ابقى عرفت اشغل الابلكيشن بتاعي باستخدام كوبرنيتس لوكالي. خلينا بقى نروح على K9S واوريكم كام فيتشر كده موجوده فيه. لو انا دلوقتي جوه اي حته في K9S ودوست كنترول A هيجيب لي كل الريسورسز اللي عندي، تمام؟ طيب انا دلوقتي عايز اخش على الديبلويمنت، هعمل كولوم بعدين deployment هيدخلني على الديبلويمنت. طيب الديبلويمنت ده انا عايز اشوف اليامل فايل بتاعه اللي انا عامله. لو دوست واي كده وانا واقف هنا هيجيب لي اهو الفايل بتاع الديبلويمنت اهو تو ريبليكا واسمه coming soon page وهكذا والبورتس وكل حاجه. طيب هو انا اقدر اديت في الديبلويمنت وهو موجود هنا كده؟ ممكن. هعمل اسكيب فهرجع تاني وهدوس اي هيفتح لي الديبلويمنت فايل ده في vim editor، فاقدر اجي هنا كده واقدر ادوس اي عشان اعمل انسرت واقدر اغير في الديبلويمنت، خليه مثلا بدل 2 ريبليكاز اخليهم 5 واعمل اسكيب تاني و هتلاقوه اهو. بصوا حولهم ل5 وبدأ يعمل بودز تاني. فانا دلوقتي بقى عندي 5. لو جيت دخلت كده كنترول A وبعدين كولوم SVC عشان اخش على السيرفيس هي شغالة. طيب ولو عملت كده كنترول A بعدين بودز هلاقي عندي 5 بودات، كل بود منهم واخدة IP. ولو جيت على الابليكيشن بتاعي كده تاني قلت ريفرش الابليكيشن شغال. وممكن برضو اغير البودات بطريقة تانية. عملت كده كنترول A ارجع تاني للريسورس وبعدين كولوم هكتب deploy، هاجي عند الديبلويمنت وهدوس S سكيل. بس كده انا هنا عندي 5 ريبليكس، ارجع ارجعهم تاني 2. وعملت كده هتلاقوه هو على طول قللهم ل2 ورجعنا تاني الابليكيشن بتاعي يفضل شغال. وده كان فيديو النهارده. الفيديو اللي جاي هيبقى كوبرنيتس الجزء الثالث، هنتعلم ازاي نعمل كلاستر على الكلاود. واتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا جدا، مع السلامه.